حياكم الله في لقاء آخر من لقاءات عالم من المساجد. نلتقي هذه المرة مع أحد المساجد الصغيرة في حجمها، المثيرة في جدلها الفكري من حيث التكوين والشكل الرمزي الذي يعكسه هذا المسجد. المصمم هو أندرا ماتين من ماليزيا. المسجد يقع في ماليزيا، وهو حقيقة مسجد مرتبط بمعماري خلاق للأشكال. هذا المعماري حقيقة له مجموعة من المساجد، أكثر ما أستطيع أن أقول عنها أنها خارج سياقات الشكل المعماري الذي اعتدنا عليه لعمارة المساجد. يعني في الغالب المكون البصري والكتلة التي يعني يعبر عنها المسجد تكون خارج كل السياقات الهندسية، تكوينات غير منتظمة، تشكيلات يعني نحتية في أغلبها، لكنها في نهاية الأمر ذات سياقات فكرية ورمزية يقصد بها المعماري يعني شيئا ما، ويعني تكوينا ما. هذا المسجد الصغير المبني والمصنوع من الخشب ذو الكثافة العالية المسمى بآيرون وود، وهو خشب نوع من الخشب مشهور جدا في ماليزيا وفي هذه المنطقة من العالم، وغالبا كثافته تكون أكثر من كثافة الماء، وبالتالي هو صلب وقوي. بني المسجد بشكل عام من هذا الخشب. تظهر الخطوط الأفقية لقطع الأخشاب من الخارج، وكذلك يعني كونه المسجد مصنوع من الخشب فهو سهل التشكيل والتكوين، وبالتالي حاول هذا المعماري أن يجعل من المسجد كتلة خارج التوقع. يعني لا يمكن أن يتوقع الإنسان أن ما سيراه هو قاعة للصلاة، هو مسجد محلي يعني تقام فيه الصلوات الخمس. التكوين مرتفع، الكتلة المرتفعة تشير حقيقة إلى المئذنة والقبة في نفس الوقت. لا يوجد قبة، لا يوجد مئذنة، لكن كتلة قاعة الصلاة في حد ذاتها تشير إلى القبة والمئذنة في آن واحد. يمكن أن نقف هنا يعني قليلا ونتحدث عن مفهوم يعني الشكل وتخليق الشكل الذي بدأت العمارة التفكيكية على وجه الخصوص، أو الحداثة الجديدة يعني تحاول أن تدفع به إلى الأمام نتيجة للتطور التقني الكبير وخروج الأشكال عن مراكزها التقليدية. يعني اللامركزية الجيومترية أصبحت جزء أساسي من عمارة الحاضر، وقد تكون هي كل عمارة المستقبل. صناعة الأشكال يعني عنفوانها البصري الذي يعني يستوقف المارة ويدفعهم إلى التفكير وإلى البحث أصبح جزء من ثقافة العمارة المعاصرة. الابتعاد عن يعني التكوينات والمبادئ التقليدية في تخليق الشكل أصبح جزء من ثقافة المعماري المعاصر. لذلك يمكن أن نعتبر هذا المسجد يعني هو مسجد يعني يحث على يعني كسر التقاليد. لذلك هو مسجد جدلي. يقول المعماري أنه يعني من خلال هذا التكوين النحتي يشير إلى يعني الكعبة، والكعبة هي عبارة عن تكوين مكعب تجريدي بسيط يخلو من كل يعني التفاصيل الجيومترية الخارجة عن السياقات التقليدية الهندسية المعروفة. لكن هذا التكوين الذي يريد به المعماري أن يعبر عن كتلة الكعبة المستقلة في مكانها وفي محيطها،
يبدو يعني خارج هذا السياق، ويعني مخالف لكل الأفكار التي اعتدنا عليها. طبعا القاعة الصلاة من الداخل لا يوجد فيها أعمدة، كونها وهي عبارة عن غلاف خارجي تم تصنيعه بالكامل من الخشب ذو الكثافة العالية. هذا الخشب يسمح حقيقة بالنور، يعني أن يتخلل يعني مسامات الأخشاب ويدفع بالإضاءة الداخل، يعني بالضوء الطبيعي إلى الفضاء الداخلي بشكل خجول، لكنه حقيقة مفعم بالحيوية يبعث على التأمل. سقف المسجد كذلك هو عبارة عن خشب متخلخل يسمح بحركة الرياح كذلك من الجدران وحتى الأسقف، كون المنطقة منطقة رطبة، وبالتالي يعني استخدام هذا النوع من المواد والخشب بالإضافة إلى فتح المسام للإضاءة ولحركة الهواء هو جزء من التفاعل الطبيعي العميق جدا. فهذا المكون هو مكون مستدام متفاعل مع الطبيعة، مصنوع من المواد الطبيعية بشكل كامل، لكنه من الناحية البصرية والهندسية يعني يتحدى كل السياقات التي اعتدنا عليها. إذن ليس بالضرورة أن يكون المسجد المستدام هو مسجد مبني على التقنيات الفائقة التطور، بقدر ما يكون هو عودة إلى البساطة التاريخية. كما نعلم أغلب المباني التاريخية في بساطتها وفي موادها هي مواد مستدامة، هي مستلة ومأخوذة من الطبيعة، هي تحاكي يعني حركة الحياة البيولوجية الطبيعية الحيوية، وبالتالي كانت وما زالت هي الخيار الأول للعمارة المستدامة. هذا الحقيقة المكون الغريب يعني تقطعه يعني كتلة زجاجية في الطرف الأسفل في أحد جوانب المسجد، يعني إشارة ل يعني وجود جدار القبلة، خصوصا أن الكتلة نفسها تم يعني وكما هو معروف يعني أن جميع المساجد يجب أن تتجه إلى مكة المكرمة، لكن هناك الإشارة بصرية لهذا الاتجاه من خلال يعني مخالفة المكون العام، المادة المصنوع منها يعني غلاف وكتلة المسجد، من خلال استخدام الزجاج في جزء من المسجد يعني تحقيق مزيد من الإضاءة الطبيعية، وفي نفس الوقت تحقيق يعني الإشارة إلى الاتجاه. ويعني غالبا موضوع الاتجاه في المساجد موضوع أساسي. يعني نحن تحدثنا في هذا المسجد عن السياق البصري والجيومتري المختلف، الاستدامة الطبيعية المناخية وكذلك مواد البناء. يضاف إلى ذلك أن هذا المسجد يحاول أن يقدم مفهوم الاتجاه من خلال كتلة قاعة الصلاة، وليس من خلال وجود المئذنة أو القبة، ومن خلال توجيه هذه الكتلة واستخدام يعني بعض الإشارات البصرية البسيطة التي تؤكد مفهوم الاتجاه. ومفهوم الاتجاه كما نعلم مفهوم أساسي جدا يحدد ثقافة يعني عمارة المساجد بشكل عام، وهو يعني مفهوم أساسي حقيقة في المستقبل إذا ما أردنا أن نميز هوية المسجد يتميز بهويته من خلال موضوع الاتجاه، يعني ربما بالدرجة الأولى في كل بقعة من العالم المسجد له اتجاه مختلف، يعني يخالف جميع الاتجاهات الموجودة حوله، كونه يتجه مباشرة إلى القبلة. إذن ممكن أن نقول عن هذه التجربة أنها تجربة فريدة تستحق الدراسة. قد نتفق ونختلف حولها، لكنها حقيقة يعني هي تجربة متفردة في يعني كونها أنها تخلق الأشكال
بموادها الطبيعية البسيطة، وتنسجم مع محيطها المحلي بعمق، كون هذه المواد مستلة ومشتقة من البيئة المحلية المعروفة، وبالتالي هي عمارة محلية من نوع آخر، ليست من خلال اللغة البصرية التاريخية، ولكن من خلال اللغة الطبيعية التي يحاول أن يقدمها هذا المعماري، ومن خلال التكوين الهندسي لكتلة المسجد التي يتحدى بها المعماري كل التقاليد التي يعني تطورت لعمارة المساجد عبر التاريخ. أشكركم حقيقة، ونلتقي بإذن الله تعالى في لقاء آخر مع عالم من المساجد.